هاد الفيديو هذا غادي نشوفو قلنا انستايلنا التيم في الفيديو اللي فات. دابا غنشوفو لي بلاغين اللي غادي يكونو مهمين نخدمو بهم. غندخلو لهنا البلاغين، بحال هكا غادي يعطونا هنا واحد الليسته تاع لي بلاغين بزاف. الا ماشي يعطونا واحد، حنا غنسوبريميوهم كاملين وغنخليو غير هادي ديال اونتي سبام. هادي الدور ديالها انها كتمنع لينا لي كومونتير اللي كيكونوا سبام. يعني كاينين شي ناس كيدخلوا للسيتات جداد وكيبغيو يكومونتيو سبام، ما عرفت علاش تيليق داكشي. المهم داكشي كيقطع على السيت ديالنا، داكشي كنخليو غير هاد البلاغين هادي. دابا غنشوفو اين بلاغين غادي نزيدو غادي تخصنا. اولا غنديرو اد نيو، غادي نجيو لهنايا غادي تخصنا البلاغين الاولى اللي هي ريلي سامبل اس ال. هادي ملي غنكونو انستايلنا السيرتيفيكا تاع لي سي سي في السيت ديالنا، يعني هاد لاش تي تي بي اس، شنو هي هاد لاش تي تي بي اس حتى هي كتكون ضروري تكون في السيت ديالنا. يعني تيكون السيت ديالنا محمي، تسمى بلي راه محمي. هاد البلاغين هادي الدور ديالها هو شنو؟ هو انها كتطلع لينا هاد لاش تي تي بي اس في كاع لي باج اللي كاينين في السيت. يعني هاد الباج برينسيبال، لي باج خويا هكا، لي بوست كامل كتطلع فيهم. يعني كتطبق ديك لي سي سي في كاع لي ليان في السيت ديالي. اي ليان عنده يعني كيكون بوان كوم سلاش شي حاجه في السيت ديالي كتكون فيها لاش تي تي بي اس. يعني غنانستاليوها، غنديرو لها اكتيفي، غنديرو جو اهيد اكتيفيت لي سي سي. يعني كنقول له صافي اكتيفي. غادي نرجعو تاني لهاد البلاغين هذا ونشوفو البلاغين تاني اللي غادي تخصنا. غادي نشوفو هاد البلاغين هادي ونشوفو ديالاش. عندنا هاد البلاغين هادي الدور ديالها هي شنو؟ هي كتفيدي لنا الكاش تاع السيت ديالنا. يعني كتعاوننا السيت ديالنا يكون خفيف، يعني ما باقيش يتعطل لنا بزاف. غنديرو لها انستال حتى هي، نديرو لها اكتيفيت. ها هي حتى هي تزاد. غنديرو اد نيو، نزيدو بلاغين اخرى هادي سماش. هادي الدور ديالها هي كتكومبريسي لينا ليماج. يعني التصاور ديال اللي كاينين في السيت ديالنا كتكومبريسيهم وما كتخليوهمش يشدو لنا واحد لاطاي كبيره اللي كيسبب لنا المشكل ديال ان السيت ديالنا كيتقع عليه، يعني ما كيبقاش خفيف. هادي هي الحل ديالو. يعني كتكومبريسي لنا السيت ليماج وكتبقى نفس الكاليتي. يعني مزيان تخدمو بها باش السيت ديالكم يخفف. اكتيفيت. المهم نتوما قلبوا كاع على هاد البلاغين هادو، قلبوهم مزيان اش كيديرو. نعطيكم غير اش انستاليتهم نتوما ديك الساعه شوفوا اش ديرو. غادي نزيدو بلاغين الثالثه رابعه ولا واحد الثالثه سميتها ما شا لا اد نيو. هادي الدور ديالها هي باش كنديرو دوك لي بوطون تاع الشير اللي كيكونوا تحت الارتس وفوق الارتس وكذا. هادي باش كنديروها غنشوفو كيفاش غادي نخدمو بها وهذا كامل. دابا نتوما انستاليوها من بعد غادي نحتاجوها باش ملي نوصلو الفيديوهات نخدمو دغيا باش نعاودو كلشي من الزيرو. لا انستالي هادي لا هادي من الاول انستاليو باش من بعد نخدمو بها. هادشي كاع اللي عطوكم دابا خليوهم حتى لديك الساعه ونشوفو واش نعمل. هادو خصنا نحيدوهم. غندير لها I understand do not show this message again. I understand. صافي
صافي غنمشيو بلاغين اد نيو نزيدو بلاغين الاخرى اللي غتخصنا. بحالاش عندنا بلاغين اد انسرتر. هاد البلاغين هادي هي باش كنحطو لي زات في السيت ديالنا، يعني ما كنحطوهمش حنا من الكود وكنحطوه الكود لاش تايم ولا شي حاجه بحال هكا. هاد البلاغين هادي هي باش كنحطو الكلشي، يعني كنحطو الانس ديالنا فين ما بغينا، نحطوه في الهيد، نحطوه تحت البوطون، مورا البوطون، قبل البوطون، في الاخر تاع لي بوست وكذا. غنشوفو كيفاش نخدمو بها حتى هي. كنخدم كلشي ادسنس امازون كيف يخدم لافيليت وهذا كلشي خدام فيها، وهي فيها بين نقولكم هاد اللي انستاليو اد بوان تي اكس تي غادي يخصكم من بعد، ولكن بلاش هي فيها يعني هاد البلاغين هادي مهمة حتى هي باش كنخدمو في لافيطاج، باش كنحطو لي زات ديالنا. غادي نديرو بلاغين تالتة هي واحد البلاغين غادي نفعلو من بعد ملي نبداو نخدمو بالادسنس وهذا. غنفاليد كليك هذه الضوء ديالها هي انها كتحمي لنا الادسنس ديالنا، يعني دوك لي زات اللي كتطلعو في السيت ديالنا الا جا واحد اليوزر ندخل السيت ديالنا وكليك على الادس الاول داز الباج الثاني وكليك على الادس الثاني داز الباج الثالثه وكليك على الادس الثالث كيوقفوا لي زات مابقاوش كيطلعو عليه. هادي لاش لقى شي واحد عقليته خامجه وبغا يطيح لنا الخدمه ديالنا، يعني كيفاش شي واحد حاقد عليك نتا على الخدمه ديالك وطلع على اللين السيت ديالك وقال اجي ندخل لهذا، صيفط ليه داك بوت ترافيك، يعني صيفط لك الترافيك ديال البوتات، ولا يدخل هو يجيب كليكي على الادس ديالك وغيتسد لك الادسنس ديالك. يعني بحال هاد الناس هادو كاينين، لا ما تقولوا ما كاينينش، كاينين. يعني من الاحسن حنا نديرو الوقايه من الاول، غندير لها انستال ونشوفو البارامتر ديالها حتى هي من بعد. واخا وسطها هي كاين واحد الفيديو كيشرح لك كيفاش تخدم بها. هادي ديال حسام الزاوي. هادشي دابا كامل كاين، تشوفوا وسط الفيديو كاين واحد الفيديو هنا في تحت هو. دابا نشوفوا اخر بلاغين اللي غادي تخصنا اللي هي البلاغين باش كنقسموا لي زارتيكل ديالنا، باش كنقسموا المقالات ديالنا. يعني حنا في هذه الحاله هذه ما كايناش هنا يقدر تشريها حنايا. حنا عندنا هاد البلاغين هادي نقدر نلقاوها غير في السيت ديالنا. عندي انا غادي نعطيها لكم. نخدمو بهادي نشوفوها باش كاين جوج ديال الفيرسيون. انا كنخدمها بديك العاديه، شوفوا هاد الثانيه هذيك دايره. المهم انا نحط لكم اللينات تاعهم بجوج، نتوما خدموا باش ما بغيتو. نحط لكم كيفين تيليشارجيوهم وكذا، الا بغيتي نخدمو بهاديك الاولى احسن. هادي دابا نتسناو تانستالا وندخلو